اللہم انا نسألک سلامت فی الدین و عافیت فی الجسد و زیادت فی العلم و بارکت فی الرزق و توبت قبل الموت و رحمت عند الموت و مغفرت بعد الموت. اللہم ہون علینا فی سکرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.